السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع هذا البرد؟ كلشي بخير. جينا واحد الوصفه زوينه بزاف بالنسبه للناس اللي حيت دابا مع فهاد فصل الخريف كاين بزاف الناس ضربهم البرد، كيكحبوا، عندهم الم في الصدر، كيقدر ترتفع عليهم درجه الحراره، كيجيهم حريق في الراس. المهم هاد الاعراض كاملين كيكونوا نتيجه ديال يا اما كيكون ضاربكم البرد، يا اما كيكون عندكم مشكل ديال هاد المرض اللي داير عندنا في هاد الاعوام الاخيره. المهم هاد الوصفه راه غزاله بزاف، كتلاق بزاف الناس اللي عندهم الكحبه سواء جافه ولا عامره. كيتلاقى المشكل ديال الالم، اللي عنده شي الم في الصدر ديالو، اللي عندهم بالنسبه اللي عندهم ضيق في التنفس، حتى هما هاد الوصفه كتحيد لينا هذا المشكل ان شاء الله باذن الله. كتحيد لينا حتى درجه الحراره المرتفعه. بالنسبه للناس كاين اللي كيضربوا من برد وكطلع عليهم درجه الحراره، وكاين اللي كيجيهم هذا المرض اللي عندنا في هذه الاعوام الاخيره، وحتى هما كيطلع لهم درجه الحراره، كيجيهم حتى الم في الراس، كيجيهم كاع هاد المشاكل اللي ذكرت دابا. كيكونوا يا اما اعراض ديال البرد العادي اللي كيجي لكل شيء، يا اما كيكون هذا المرض اللي عندنا اللي منتشر عندنا في الاعوام الاخيره. مهم في كلتا هاد الوصفه خدامه في كلتا الحالتين بجوج. يعني هاد الوصفه غزاله بزاف، العناصر ديالها ما عندي ما نقول فيهم. الحامض راه معروف زوين بزاف بالنسبه للزكام ولا اللي ضربه البرد اللي كيسعل. المهم كاع هاد المشاكل حامض فن. الوصفه ديال اليوم كتكون من جوج العناصر لا اقل ولا اكثر. قسما بالله الا جربتها انا شفتها وجربتها انا وجربوها بزاف الناس كانوا كيعانيوا من هاد المشاكل اللي قلت لكم، سعال، الم في الصدر، يعني الم في الراس، ضيق في التنفس، ارتفاع ديال درجه الحراره. وقسما بالله الا 4 ايام 5 ايام حتى 6 ايام والله العظيم الا نقصوا لهم هاد المشاكل بزاف، ويعني تشافاو يعني بسرعه. واخا كاينين شي وحدين تيشد فيهم الحال مزيان، ولكن هاد الوصفه قسما بالله الا غادي تهنيهم. غير داوموا عليها واحد 3 ايام 4 ايام حتى 5 ايام وغادي تشوفوا النتيجه بعينيكم، كبير ولا صغير كما كان. يعني واخا يكون حتى كبار في السن يديروا هاد الوصفه، قسما بالله الا غادي ترحموا لي الوالدين ديالي. غزاله ما عندي ما نقول فيها. الوصفه كتكون من الحامض. عندنا الحامض سوا هذا الخضر سوا الصفر بحال. وعندنا هذا قرنفل مطحون. غادي نحتاجوه مطحون، ما غاديش نحتاجوه يعني هكاك صين، غادي نحتاجوه بحال هكا مدقوق. انا ما دقاش زعما مزيان، المهم هرمشاه في الطحانه، ماشي ما خليتوش صين هكا باش يطلقوا لي الفوائد ديالو في الكاس اسرع. غادي نشدو هاد الكويس، غادي نعصروا فيه هاد الحامضه، نعصروا الحامضه باللب ديالها. ما غاديش نعصروا غير، غادي نعصروا الحامض وحتى هادشي الدخلاني ديال الحامض حتى هو غادي نديروه. يعني هاد اللب ديالو الدخلاني حتى هو عندنا به الغرض ماشي نلوحوه. غير بشويه سيعفو مع الحامض. نديروها كامله ماشي نديرو غير النص. هاي غير حامضه وحده راه فيها تبارك الله. هذا هو الحامض ديالنا اللي عصرناه، حامضه كامله عصرناها وحيدنا حتى اللب ديالها الدخلاني
حتى هو درناه في الكاس، يعني كامله ماشي نديرو نص ولا نديرو غير شويه، نديرو حامضه كامله باش تعطي نتيجه. غادي نزيدو عليه معلقه صغيره هاي معلقه صغيره ديال القرنفل. بالنسبه للكبار يديروا معلقه صغيره عامره، ماشي ممتلئه بزاف، المهم مهم معلقه صغيره وصافي بالنسبه للناس الكبار. بالنسبه اللي غديرها الطفل ديالها يعني 10 سنوات والفوق، دير ليه غير راس ديال المعلقه فقط، غير راس ديال المعلقه بحال هكا صافي. فهمتوني؟ المهم الدري صغير من 10 سنوات والفوق راس المعلقه، بالنسبه للكبارين معلقه صغيره. ها هي نزيدوها على هذا الحامض. غادي نضيفوا الماء ساخن، يعني يكون سخون مزيان طالعه فيه السبوله. نحركو مزيان غير باش يتجانس، نحركو مزيان غير باش يتجانس لينا داك الحامض مع القرنفل، ما يبقاش حاجه لتحت. هذا هو الكاس ديالنا بعد ما خلطنا دوك العناصر كامله اللي قلت لكم. غادي تغطيو عليه، يعني غادي يكون الماء سخون، ما ديروش الماء دافي ولا شي حاجه، الماء يكون سخون مزيان. غادي تغطيو عليه وغادي تخليوه حتى يدفى، يعني حتى يدفى ما يبقاش طيب بزاف. غادي يكون طلقوا داك العناصر ديال الحامض والقرنفل في الماء. غادي تشربوه يوميا مده 5 ايام، يعني كحد اقصى 5 ايام، يعني ما تفوتوش اكثر من 5 ايام. النهار الاول غادي تشرب يعني كاس في اليوم، كاس في اليوم، ما تفوتوش اكثر من كاس في اليوم. يعني انا قلت لكم كاس في اليوم وكيتشرب وهو دافي، راه زوين بزاف. وواحد المعلومه، ما نصفيوش، يعني ماشي تصفيو تحيدوا هذاك الجلوف ديالو. بالنسبه للدراري الصغار ما يقدوش يشربوه، لا باس، لا باس زعما يصفيو. اما بالنسبه للكبار من الاحسن ما يصفيوش، من الاحسن يشربوه هكاك غير هو يتشرب دافي، ويتشرب كل يوم كاس واحد، يعني ما نفوتوش اكثر من كاس. هذه هي الوصفه ديال اليوم، غزاله وما نفوتوش يعني كاس في اليوم. وفي المجموع يعني ما نفوتوش 5 ايام من هذا المشروب هذا، يعني و5 ايام غادي تكون بانت لك النتيجه وحبستيها بوحدك. يعني الوصفه والله العظيم الا غزاله ما عندي ما نقول فيها، زوينه وسهله، والمكونات ديالها حتى الا ما كانوش في الدار نخرج نجيبهم ساهلين. القرنفل غير 2 دراهم غيعطيك حفنه. من الاحسن يتشرب بلا عسل، من الاحسن ما تحليوه بحتى شي حاجه، لا بعسل لا بسكر لا بسكر سنيده لا بعسل ديال السكر لا بوالو، واخا يكون عسل حر من الاحسن شربوه هكا. قديتو عليه، راه اي واحد كان فيه شي مرض وبغى يداوى راه غادي يصبر، راه غادي يصبر وشربوه، راه زوين بزاف. راه والله العظيم الا هاد الوصفه شحال من وحده تعالجت بسبب هاد الوصفه، قسما بالله. الا شحال من وحده كتكون النفس ديالها ضيقه، ما كتنفسش مزيان، صدرها كتقيس صدرها كيضرها، طالع عليها السخانه، الكحبه كتخلط عليها الدعوه. هاد الوصفه والله العظيم الا جابت معايا نتيجه فنه فنه فنه، وقلت ضروري ضروري ما نبخلش زعما على بزاف الناس كيكون عندهم هذا المشكل، ضروري يعني نبارطاجيها معاهم. وكنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم هاد الوصفه ما تنساوش ديروا ليا لايك، وما تنساوش ديروا لي عفاكم اشتراك بالنسبه اللي ما مشتركش معايا في القناه ديالي. نتلاقاو ان شاء الله في فرصه اخرى مع فيديو اخر. السلام عليكم.